بسم الله الرحمن الرحيم ولقد وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين بسم الله الرحمن ولقد آتينا داود وقال الحمد لله الذي فضلنا
بارك. ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا بارك الله في عمرك وصوتك يا شيخ، ما شاء الله. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل إن هذا هو الفضل المبين. وخشي
سليمان من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وهم لا يشعرون وهم لا يشعرون
والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. لا
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم. سبحان الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله. سبحان الله. ما شاء الله. الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق